كما الحوار اللي راهو معايا الان، ضيفي اللي نرحب به وراكو تبعوه في سوق الاغاني، الاغنية تاعو اللي دارها ديو مع فوزي تورينو راهي دايرة حاله، والبحه تاعه ما نقول لكمش، حتى الناس راهي تهضر على البحه تاعو. فوائل تيكا راهو معايا في كلام مباشر. وائل، مرحبا بك. الله يسلمك. وائل تيكا اللي هي باش الناس تفهم وائل وائل طارق. طارق. بصح انت خيرت وائل تيكا باش هكا الناس تعرف باللي وائل تيكا هو الاسم الفني. ايوه. صح. وائل، غادي نسقسي كيف خيرت الاغنية وتاع فوزي تورينو، نهضروا علاش خيرت الفن، بعد ما الى الناس مازال ما سمعتش، مازال ما سمعتش، مازالنا. مازلنا ومازال. مازلنا ومازال، نسمعوا شوية مازلنا ومازال، فوزي تورينو مع وائل تيكا، ونعاودوا نولوا الحوار. زنداني اني انا زنداني اني انا زنداني اني انا زنداني اني انا. البارح مع اصحابي نلعبوا في الدنيا سارح. البارح صغير وعارف غدوة منها رايح. يا حسرة على السهر في عيني كل شي خضر، الهوايات والزهر داير حسابه للكبر. Adolescence صعيبة كي انا كي الشبيبة، زادت لي في الموهبة l'occasion وين نصيبة. ما زلنا وما زال فينا ريحة بكري، ما بيتبدل الحال وزمان راهو يجري. ما زلنا وما زال فينا ريحة بكري، ما بيتبدل الحال وزمان راهو يجري. دندني اني انا دندني اني انا دندني اني انا دندني اني انا. راني فاهم واش اللي صار يا لميمة، وصيتك على الوقت الغدار ديما ديما، يا ويح الايامات وراحوا بلا قيمة، اليوم نرغد وظلمة. كونك هانية ما تخميش، كونك هانية نحصلها ماني درويش ماني مافيا. كونك هانية ما تخميش، كونك هانية هاد الدنيا ما تخلانيش مادامك راضية. ما زلنا وما زال فينا ريحة بكري. ما زلنا وما زال فينا ريحة بكري، فوزي تورينو مع وائل تيكا اللي راهو معنا في البرنامج. وائل مرحبا بك. وائل، الناس اللي ما تعرفش وائل طارق ولا وائل تيكا، في الكواليس قلت لي انت تدرس وعندك البكالوريا العام الجاي. العام الجاي. وانت تاني تلعب كرة قدم. كرة قدم. وين لعبت؟ في Alger Centre. بصح مولوديه ولا CRB ولا supporter؟ Supporter l'USMA. L'USMA. كيما فوزي تورينو. لا مولوديه. حكا فوزي مولوديه، انا بالعاني نقول لها l'USMA. فوزي تورينو، كيف هاد الغنية وانت وقتاش بديت تغني وكيف جات الفكرة؟ انا ملي كنت صغير نغني، ملي كنت صغير عندي موهبة تاع الغناء. صغير زعما شعر مازلت صغير؟ صغير كي كنت صغير 5 سنين بزاف زعما كنت صغير كنت نغني، نحب نغني. قلت لي الوالد تاعك ثاني داخل في هذا المجال. داخل في هذا المجال الفني. وفوزي تورينو تعرفه من بكري ولا عن طريق الوالد؟ انا كنت نسمع وكنت fan ديالو فوزي تورينو. وكنت نستنى كاع نغني معاه ولا. وكيفاش قال لك غني معايا؟ تلاقينا في واحد البابور، يا كان واحد صاحبه معنا لتما يعرفني، هو اللي جابني معاهم لتما، قال لي يا غني لهم وحده. ما كانش على بالهم باللي انا نغني فوزي طورينو هذوما، ما كانش على بالهم باللي انا نغني. ايا غنيت لهم تما، عجبته فوزي انا. ايا تما وين سمعك فوزي؟ تما وين سمعني. راك عاقل شا غنيت له ولا شافي واش غنيت؟ انا عاقل، غنيت سبقني المكتوب. سبقني المكتوب تاع جليل طيبين الشكر. تما وين فوزي قال باللي ارواح نديرو ديو مع بعض. ايوا خلينا نديرو مع بعض. ومازال الكلمات تاعها مليحة يعني. تحكي على البارح، تحكي على البارح، تحكي على باللي الدنيا هذه فانيه. ايوه. بصح وصورتوها وين هذه؟ صورتوها هذه صورناها في Alger، Climat France. ايه صح، Climat France ورويسو. ايه صح. دروك انت مع فوزي طورينو هذه الاغنية الناس شقات لك كيما سمعتها؟ عجبتهم كاع. كيما انا لما سمعتها الكلمات مليحة. فوزي طبعا عنده style خاص ومعروف وعنده جمهوره، بصح انا لفت الحاجة اللي لفتت الاخر هي البحه تاعك. تبان لي حتى فوزي بالك يكون على هذا الاساس خيرك باش تغني الديو معاه. قالوها لك هذه؟ قالوها لي البحه تاعك. فوزي قالها لي. البحه تاعك بالك حتى شبهوها ببحه تاع بعض الفنانين كيما شاب انور. بصح انت اول مرة تغني غنية، يعني ما درتش اغاني من قبل؟ لا ما درتش. فوزي طورينو ما درتش. بصح انا شفت لك ثاني cover، درت cover هكا تاع اغاني تاع فلسطين هذه الاخرى، هذه التالية تاع خلو شدوا بعضكم. بصح كيفاش تعلمت اللهجة الفلسطينية؟ درتها بطريقة مليحة يا خويا، والله غير يعطيك الصحة. نسمعوا شدوا بعضكم لانها اغنية ادتها عجوز فلسطينية تدعو الشعب باش يكون كاين وحده بين الفلسطينيين، وعاودها cover، عاودوها بزاف ناس بما فيهم وائل تيكا. نسمعوا وائل تيكا شدوا بعضكم للفلسطينيين. شدوا بعضكم يا أهل فلسطين، شدوا بعضكم، ايدينا وحدي يا ستي والله ايدينا وحدي، ما ودعتكم رحلة فلسطين، ما ودعتكم، ما بنسى أرضي في قلبي والله ما بنسى أرضي. شدوا بعضكم اللي هي cover. دروك عندك الباك العام الجاي، بصح غادي تكمل في الغناء ولا عندك مشروع جديد مع فوزي ولا؟ دوكا دروك البكالوريا ما كانش على بالي. نغيب فترة صغيرة، فترة صغيرة تغيب عن الجمهور مليحة هذه، نغيب شوية فترة قصيرة ومن بعد نعاود نولي. بصح ما تغيبش بزاف. لا كاين مشروع جديد مع فوزي؟ Normalement. وتخمم تغني وحدك ولا؟ لازم تغني وحدك. كاين حاجة جديدة اي جاية اليامات هذه ان شاء الله. فوزي بالمناسبة يعطيه الصحة، برافو فوزي طورينو اللي يقدم اغاني مليحة. تاليه تاعه فيك وفيك، سمعتها تاليه فيك وفيك. يا دنيا، يا دنيا. بالك حافظها شوية؟ شو قول لي شوية. اوه يا دنيا، يا دنيا فيك وفيك، اوه يا دنيا، يا دنيا وصوني عليك. ايوا يعطيك الصحة. نتمنى لك كل التوفيق وائل تيكا، ان شاء الله. تحياتي للعائلة تاعك والفوزي. راح نختموا بالاغنية نتاع ما زلنا ومازال، واللي حسب الاصداء نظن حتى في اليوتيوب راهي فاتت 1.5 مليون مشاهدة، قريب 2 ملايين مشاهدة. مليحة الناس هكا يكون عندهم معرفة بأنه عندها أصداء مليحة. يعطيك الصحة وائل طارق، على تحياتي العائلة تاعك، تحياتي الفوزي طورينو، إن شاء الله نشوفوك قريبا. إن شاء الله. عندك غنية خاصة بتاعك إن شاء الله. أنت لما تسمع زياد على فوزي طورينو شكون اللي تحبهم في الأصوات؟ كاين جليل طيبي، كاين بزاف، شاب أنور، شاب خالد. نسمع هادو. تسمى تنوع انت كاع. نسمع القدام، ما نسمعش هادو اللي يغنوا دوك انا، فهمني؟ نسمع القدام باش نتعلم déjà الخانات هادوك لازم ترفد. مليح مليح. هذه. يعطيك الصحة، بالتوفيق إن شاء الله في مشوارك وبالتوفيق في دراستك وائل، يعطيك الصحة. مشاهدينا الأعزاء، ماذا بيا نعاودوا نكملوا بأغنية مازلنا ومازال هكا باش نقولوا باللي حنا كمل الحال، ما كان لا مازال لا والو. نتلاقوا نهار الأحد إن شاء الله. السلام عليكم، يعطيك الصحة. دندني أنا دندني أنا دندني أنا دندني.